طول عمري وانا وزني الزايد عامل لي مشكلة كبيرة في نفسيتي. ومع ذلك من كتر الاكتئاب ما ببطلش اكل، لدرجة ان كل صحابي في المدرسة بيتريقوا عليا. ومع ذلك كل يوم قبل ما اروح بشرب بيبسي كتير، وما ببطلش عياط ابدا. نفسيتي متدمرة بسبب الموضوع ده، وبسبب ان انا ماليش حد وماليش اصحاب. وكنت كل يوم بروح ابحث على النت علشان اشوف مراكز تجميل يعملوا عملية تكميم معدة عشان اخس، بس تكون بسعر قليل. واخيرا لقيت مركز تجميل بس في القاهرة، وقلت اخيرا هخس، هعمل العملية وهخس وهبقى رشيقة وهيبقى جسمي جميل. اتصلت على طول بمركز التجميل واديت لهم كل بياناتي، وحجزت علشان اروح اعمل العملية لان كان سعرها بسيط جدا. وقررت تاني يوم اني اسافر من اسكندرية للقاهرة. واول ما وصلت شفت السكرتيرة هناك وقالت لي اتفضلي في غرفة الانتظار، الدكتور هيكون جاهز كمان شوية. قعدت في غرفة الانتظار وانا فرحانة جدا اني اخيرا هحقق حلمي وابقى رفيعة، ومحدش هيتريق عليا تاني وهيبقى عندي اصدقاء كتير. بس كان قاعد قدامي واحد كان متوتر جدا وكل شوية عمال يهز في رجله، وكان موطي راسه في الارض. وانا قاعدة بلعب بالموبايل، الموبايل وقع من ايدي فجأة. فجأة لقيته بطل هز رجله ورفع راسه. بس أول ما رفع راسه أنا اتصدمت من اللي أنا شفته. لقيت واحد قدامي عامل عمليات تجميل كتيرة جدا في شفايفه، شفايفه كبيرة جدا جدا، وشكله بشع. بان على وشي جدا ان انا اتصدمت لما شفته. لقيته قام قايل لي انتي اتخضيتي لما شفتيني؟ قلت له اسفة، مش قصدي. لقيته ضحكة كده غريبة وقام قايل لي عادي عادي، انا بشوف ناس كتير تعمل نفس الرد فعل اللي انتي عملتيه، بس انا بعمل عمليات التجميل دي كلها في شفايفي علشان اكون شبه كيم كارديشيان، وانا فعلا قربت خلاص اني ابقى شبهها. قال لي انتي اسمك ايه وجاية هنا تعملي ايه؟ قلت له انا اسمي سالي وجاية هنا عشان اعمل عملية تكميم معدة عشان اخس. قال لي انتي مش من هنا؟ قلت له لا انا من اسكندرية. قال لي طب انتي مفيش حد معاكي ليه؟ قلت له لا انا يتيمة الام والاب وانا عايشة لوحدي. لقينا السكرتيرة جاية وبتقول لنا للأسف المواعيد اتأجلت لي بالليل، الدكتور عنده اجتماع دلوقتي. لقيته قام فجأة واتنرفز وقام قايل انا لسه هستنى كل ده لسه على الاقل 5 ساعات. وقام قايل لي خلاص يلا بينا ننزل احنا نقعد في اي مكان لحد ما ال5 ساعات دول يخلصوا ونرجع تاني مع بعض مركز التجميل. ركبت معاه العربية، كان شكله غريب قوي، بس قلت انا كده كده ماليش اي حد ولا ليا قرايب خالص في القاهرة، انا هروح اقعد معاه ال5 ساعات دول وبعد كده نرجع مركز التجميل تاني. ببص لقيته خدني معاه شقته، استغربت جدا. قال لي ما تقلقيش ما تخافيش مني، كلها كام ساعة وهنروح تاني مركز التجميل مع بعض. واول ما دخلنا الشقة لقيته قام مديني عصير وقام قايل لي انا مش عايزك تقلقي مني خالص، انا اصلا كل هدفي في الحياة ان انا اكون النسخة الكربون من كيم كارديشن. قلت له يا انت بتحبها قوي كده؟ قام قايل لي انا مش بحبها بس انا مجنون بيها، تعالي بقى اوريكي حاجة مفاجأة. ولقيته فتح دولاب كبير، بس اول ما فتح الدولاب انا اتصدمت من اللي انا شفته. لقيت صور كيم كارديشن متعلقة في كل حتة في الدولاب، بس اللي صدمني ان انا لقيت جمجمة انسان، ولقيت عروسة مربوطة بحبال، لقيت حاجات غريبة معمولة من زي ما يكون سحر بيتعمل. قلت له ايه ده بالظبط؟ قام قال لي اقول لك على سر، استني. ولقيته قام جايب كيس وقام مفضي منه شعر، ولقيته بيقول لي انتي عارفة شعر مين ده؟ ده شعر كيم كارديشن. انا رحت البيت عندها ودخلت الحديقة من ورا وخدت كل الباسكتات بتاعة الزبالة بتاعتها ودورت فيهم كلهم. الله، شم ريحتها حلوة ازاي. قرفت منه قوي وقلت ايه القرف ده.
لقيته بعدها قام جايب صندوق خشب صغير، وأول ما فتح الصندوق لقيته مليان ضوافر متقطمة. وطبعا استنتجت دي ضوافر مين؟ أكيد برضو دي ضوافر كيم كارديشيان. قرفت جدا وبطني وجعتني من كتر القرف. قلت له انت بتعمل ايه بالحاجات دي كلها؟ انت عايز تعمل بيهم سحر؟ قام قايل لي بدأتي تفهميني. انا جبت كتب سحر اسود، وتواصلت مع سيد الظلام، وقال لي ان هو فاضل لي خطوة واحدة بس علشان ابقى النسخة الكربون من كيم كارديشيان. عارفة ايه هي الخطوة دي؟ قلت له ايه هي وانا مرعوبة وقرفانة. قام ضحك ضحكة رهيبة وقام قايل لي قربان، ناقص لي بس قربان صغير اقدمهوله. قلت له نعم، انت عايز تقتل حد؟ قام قال لي ده قربان صغير، مجرد ما هضحي بيها سيد الظلام هينفذ لي على طول اللي انا عايزه، وهبقى النسخة الكربون من كيم كارديشيان. الناس كلها هتجري عليا انا، كل النجوم وكل المعجبين بتوعها هيجروا ورايا انا. وبصراحة ما لقيتش احسن منك قربان اقدمه، انتي ملكيش حد خالص يدور عليكي. وقعد يضحك ضحكة رهيبة، ضحكة مرعبة. ولقيته فجأة قام طلع سكينة وقام قايل لي انتي اكتر واحدة، مفيش حد هيسأل عليها. وقام هاجم عليا وقام معورني، جرحني جامد في خدي. انا قلت انا لازم اهرب باي شكل من الاشكال، لازم انقذ نفسي، ده مجنون، ده مش طبيعي، ده مريض نفسي. قال لي مش هتعرفي تهربي، لو عملتي ايه مش هتعرفي تهربي، انا سيد الظلام بيساعدني. قلت له وانا ربنا بيساعدني. وفضلت اجري وهو بيجري ورايا. فجأة لقيت قدامي ترابيزة عليها ازاز كتير، قمت ماسكاها بأقوى قوة فيا، واللي ساعدني ساعتها وزني الزايد. شلت الترابيزة وقمت رمياها في وشه بالإزاز اللي فيها، كله اتكسر في دماغه وفي وشه وفي شفايفه اللي كان عامل فيها عمليات تجميل. لقيته فجأة قعد يصرخ ويعيط ويقول شفايفي، عمليات التجميل بتاعتي اللي انا صارف عليها كل ثروتي، انا كان فاضل لي عمليتين بس وابقى شبه كيم كارديشيان، انتي دمرتيلي كل حاجة، انتي دمرتيلي كل ثروتي. كل اللي انا عملته ان انا جريت على باب الشقة عشان افتحه واهرب، وبصيت له وقمت قايله انت اكتر واحد شبه كيم كارديشيان، شكلك مشوه وشكلك بشع ووحش جدا، ومفيش اي حد هيجري عليك ولا اي حد هيعبرك. جريت بسرعة، فتحت باب الشقة وجريت في الشارع ادور على اي مستشفى علشان تشوف لي الجرح اللي في وشي. وسافرت تاني يوم على طول على اسكندرية، قررت اني اروح جيم وما اعملش عمليات تجميل، وفعلا خسيت وبقى جسمي جميل جدا وما احتجتش لاي عمليات تجميل. بس بقيت كل ما اشوف حد شبه حد من المشاهير اتخض واترعب منه. ولحد هنا تكون خلصت قصتنا النهاردة يا اصحابي، اتمنى ان هي تكون عجبتكم. ودي كانت احلى التعليقات اللي جات لي الفيديو اللي فات، انا بشكركم جدا عليها. وما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب، وتشيروا القصة لأكبر عدد من أصحابكم عشان نكبر مع بعض. استنوني القصة الجاية، سلام.